بسم الله الرحمن الرحيم. يا عزيز يا جبار يا خالق يا بارئ سبحانك يا كريم. يا مؤمن يا مهيمن سبحانك يا كريم. سبحانك يا عاصم سبحانك يا كريم. عليت يا قاسم سبحانك يا كريم. سبحانك يا غني سبحانك يا كريم. عليت يا مغني سبحانك يا كريم. سبحانك يا وفي سبحانك يا كريم. عليت يا قوي سبحانك يا كريم. سبحانك يا كافي سبحانك يا كريم. عليت يا شافي سبحانك يا كريم. سبحانك يا مقدم سبحانك يا كريم. عليت يا مؤخر سبحانك يا كريم. سبحانك يا أول سبحانك يا كريم. عليت يا آخر سبحانك يا كريم. سبحانك يا ظاهر سبحانك يا كريم. تعاليت يا باطن سبحانك يا كريم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله الفرد الصمد. سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد. المتفرد بلا صاحبة ولا ولد. الحمد لله رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا رازق يا فتاح يا وهاب يا غني يا مغني يا باسط. ومن يتق الله يجعل له مخرجا يرزقه من حيث لا يحتسب. من يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره. جعل الله لكل شيء قدرا. أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم. إنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. إن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونطلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحمد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك. إن عذابك بالكفار ملحق. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى
آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أسألك بالوحدانية الكبرى والمحمدية البيضاء العلوية العلياء وبجميع ما احتججت به على عبادك بالاسم الذي حججته عن خلقك فلم يخرج منك إلا إليك. صل على محمد وآله واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب إنك ترزق من تشاء بغير حساب.